احنا اليوم ما نخاطب الشخص اللي يبحث عن هواه، اللي يبحث عن هواه وحاط بباله تصور معين يبغى يوصل له، بيلقى 70 طريقة يوصل فيها للي يوافق هواه. لكن اللي يبحث عن حقيقة في طريق الحقيقة واحد. السلام عليكم، أهلا وسهلا. هذه الحلقة استثنائية. الحلقة هذه مختلفة عن طبيعة محتوى القناة، ولكن فعلا الموضوع يلامسني ويلامسك ويلامس أهلي وأهلك وأحبابنا والناس اللي حولنا ومجتمعاتنا. متأكد أنه إلى هذه اللحظة في أسئلة كثيرة قاعد تجي في بالك. ليش أصبح الصوت السائد هو الصوت المضاد للقاح؟ تتوقع أنت عبد الله هل هم ما يعرفون شلون يمنعون الوفيات؟ هم يعرفون. أنا لازم غصبا عني أدخل هذه المادة بجسمي، ليش يجبروني عليها؟ طيب بالنسبة للموضوع إجبار، أنا بقول كلام يمكن ما قلته قبل. اليوم بإذن الله تعالى راح توصلك أجوبتها. كل ما أطلب منك الآن إنه تسمع هذه الحلقة بكل حياد. الدكتور أحمد، أول شيء يعني أنا وأنت متفقين على أهمية اللقاح، فحنا ما إحنا طرفين متضادين، ولكن أنا ودي اليوم أمثل مو الشخص المؤيد ولا الشخص المعارض، الشخص اللي ما عنده مشكلة واللي يمكن أخذ الجرعة الأولى لكن صار يشوف إنه بعد ما كان زمان الناس ينتظرون اللقاح وخلنا نرجع لحياتنا الطبيعية فجأة اليوم في 2021 صار الصوت الأعلى هو الصوت اللي يقول لك أنا ضد اللقاح، لا تجبرني على اللقاح. ليش تغيرت المرحلتين هذه؟ ليش أصبح الصوت السائد هو الصوت المضاد للقاح؟ لأنه عشان نوصل لها بالضبط لازم نحلل أول شيء شرائح المجتمع الموجودة، الشرائح اللي مضادة للقاح. شخصيا أنا في تحاور مع مضادين اللقاح من سنوات، يعني ممكن تحصل فيديوهات لي عام 2014 2015 13 أتكلم فيها عن مضادين اللقاحات، فأنا أعرف بالضبط وش الشريحة اللي احنا قاعدين نخاطبها الآن. الأصوات المعارضة للقاح الموجودة الآن هي أحد هذه الشرائح اللي بقول لك إياها الآن. أول شيء في فئة مضادة للقاح كفكر اللقاحات، وهم يسمونهم الأنتي فاكسينيشن أو أنتي فاكسين جروب. هذه الفئة لكل أنواع اللقاحات، كل أنواع اللقاحات حتى لقاح الأطفال. فهذه الفئة عندها فكر معين هي تتبناه ضد أي لقاح موجود. الفئة الثانية هي قد تكون فئة الناس اللي هم مو مضادين للقاحات لكن عندهم خلينا نقول منطلقات شخصية وافق هواهم أنه في فئة ضادة للقاحات، فصاروا يدعمونهم ويؤيدون هذا الفكر. هو مو فكرهم الأساسي لكن تبنوه، زي الناس مثلا اللي مؤمنين في الطبيعة، أن الطبيعة كافية ومكونات الطبيعة كافية أنها تخلي جسمنا أفضل وأصح بدون الحاجة إلى أخذ حتى أدوية أي نوع من التدخل غير طبيعي لجسمنا. فهذه فئة الثانية. أو وافق هواهم مثلا في أنه عندهم أهداف يبغون يحققونها، مثلا هو تلقاه يسوي دورات، يبيع منتجات طبيعية، له أهداف مادية يطلع فيها من خلال أنه يزيد شريحة المضادين للقاحات. الفئة الثالثة هم الناس اللي يبغون ترند، هو يبغى يصير ترند بغض النظر هو ما عنده قضية اللقاحات ولا عنده قضية شيء، بس صار في صوت مضاد للقاحات فهو يبغى يصير فيه ترند، فهو يجيك يتكلم عن انه يبدا يجمع لك اخبار صحفيه، يجيب لك واحد اشقر قاعد يتكلم انه ضد اللقاحات، يجيب لك اي شيء في سبيل انه يوصل للترند. وفي الفئه اللي هي تبحث عن حقيقه لكنها شافت بهذا الكلام، لان طبعا الفئات اللي قلتها قبل شوي هم ناس فنانين جدا في كيف انه يقنعك، ولانه هو متبني الموضوع وله اهداف من وراه ايا كانت قضيته، سواء قضيته كقناعه او قضيته كربح، هو يبحث عن اي طريقه انه يوصل لك، وغالبا يحرصون على الرسائل العاطفيه، ان احنا ملعوب علينا، احنا مساكين. انا نشوف حتى الاطباء صاروا يخافون يتكلمون عن اللقاحات، مع انه هو مؤمن بقضيه اللقاح انه حقيقه، لكنه مجرد ما يتكلم يجيه هجوم شرس. يعني انا الوالده الله يحفظها تقول لي يا ولدي مالك ومال اللقاحات، خلاص اللي بياخذ ياخذ، اللي مو ماخذ لا ياخذ. ليش تقرا الردود وتشوف الناس اللي قاعدين يسبون؟ يعني انا على مسيرتي ما ابغى اقول كلام عاطفي، لكن انا ما اذكر صار في هجوم منظم وشرس يسبك، يسب اهلك، يسب عيالك، يدخل بنيتك وذمتك، يدخل بتعليمك وشهادتك، يدخل بانك انت يعني كل شيء ممكن يستخدمه في سبيل انه يخليك تسكت. طبعا بنطلق بس من النقطه الاخيره، انت بالنسبه لك ابو دانا ليش رساله اللقاحات هي رساله اساسيه ودائما تتكلم عنها؟ ليش هي قضيتك اليوم؟ ليش؟ طبعا هي اللقاحات لو ترجع، انا قبل سنوات قلت انها من اعظم الاكتشافات اللي مرت على البشريه. يا اخي ما احتاج اتكلم عن كلام علمي، بتكلم كلام واقعي. شل الاطفال، لو تشوف الناس اللي باعمارهم ال50 وال60 وال70 اللي ما لحقوا على اللقاح، في بعضهم لا زالوا من ضحايا شلل الاطفال، سواء اعاقه او مشي غير متوازن او عرجه يعني او شيء بسبب شلل الاطفال. الجدري
اجلس مع ابوك جدك بيسولف لك عن الجدري وكيف كانوا الناس اللي يجيه جدري يعرفون انه خلاص يعني انه بيتوفى، او لو ما توفى فهو بيصير عنده اعاقات بعيده المدى. هذه كلها انتهت بسبب اللقاحات. وكان من الطبيعي انه الواحد يجيب 7 اولاد يعيش منهم 2 3 بالضبط، لان بسبب الجدري في ذاك الوقت. فاللقاحات ادت الى اثر كبير جدا، حسن صحتنا يا اخي بالوقت القريب هذا. مع الحملات المناهضه للقاحات اللي صارت بامريكا، امريكا كان اول ما في حصبه انتهت او تم الحد منها بشكل كبير جدا. الان صار عندهم تفشيات الحصبه بسبب فكر اللي ضد اللقاحات ما يبغون ياخذ لقاح الحصبه، صار في تفشيات. انا شخصيا وقت فتره فترات كنت اشتغل في طوارئ الاطفال، فتره تدريب، فكنت اشوف قدام عيني جايه حزينه جدا لين سمعت الافكار هذه المضاده للقاحات، ولدها فيه حصبه. فسالناها عن التطعيم، يعني عرفت ان السبب كان انه ما اخذ حقه بالوقايه طفلها، فهي نادمه اشد الندم بسبب انه حرمان الطفل من حقه من الوقايه. فمساله ان نقول ضد اللقاحات كمبدا هذا غير مقبول، لان شفنا اثرها وفائدتها، وبنفس الوقت ما شفنا ضررها. يعني وش الضرر اللي شفناه للقاحات على المدى البعيد اللي قاعد ينادى فيه انه وقفوا اللقاحات؟ تكلم عن اللقاحات كمجمل. بالنسبه للفئه الثانيه اللي هي الفئه اللي يقول لك خليك على الطبيعه وحنا ما نبغى ندخل جسمنا، واصلا اذا قلت له ان حتى اي شيء تاخذ تدخل طبي قد يكون له ضرر جانبي، يقول اصلا انا ما ابغى الطب كله، انا ابغى اعيش على الطبيعه، ما ضر ابائنا واجدادنا الاولين اللي عاشوا على الطبيعه. وطبعا هذا كلامه خاطئ جدا وغير صحيح. ليش؟ الاولين كانوا يموتون من اشياء تافهه بوقتنا الحالي. وهذه من الاشياء اللي قديم الزمان كان يقول لك من كثرة الرغوه في بوله فقد قرب اجله. الرغوه هي البروتين اللي يطلع مع البول، هم يدرون اصلا ان هذا مرض سكري، وكان اللي يجيه سكري يقترب اجله. التاريخ يثبت ذلك. هارون الرشيد توفي لنفس السبب اللي ذكر، مرض السكري، واللي اليوم علاجاته متوفرة بكل مستشفى وصيدلية. ارتفاع معدل أعمار السكان في كل دولة هو مؤشر على تطور الدولة. وكيف يكون ارتفاع المعدل إلا إذا صاحبه ارتفاع في استخدام التقنية والأدوات والتدخلات الطبية الحديثة. كل دولنا الآن مع التطور اللي قاعد يصير قاعد يرتفع معدل الأعمار، مع التدخلات هذه الطبية اللي قاعد تساهم في حفظ حياة الناس ومساهم في إطالة عمرهم. بالنسبة للأشخاص اللي يبحثون عن ترند، طبعا هذه الفئة الثالثة، هذول الناس صعب أنك تناقشها واحدة واحدة، لأنه بيستمر في انه يجيب لك خبر صحفي. طبعا الخبر الصحفي احنا طبيا وكثير احيانا يقول طيب رد على هذا، رد على فلان، شوف فلان سوى فيديو رد عليه، رد. من غير المنطقي ان نرد على اي شيء يصير، لان بعضها تصير خبر صحفي. خبر صحفي كاتبه واحد، اي شخص كتب خبر صحفي، وقد يكون الشخص هذا اصلا من احد الفئات اللي قلناها قبل شوي، هو ضد اللقاحات، حط خبر صحفي. هل ناخذ الخبر كحقيقه؟ احنا طبيا تقييم مصدر علمي يعني يحتاج نعرف كيف نقيم المصدر العلمي لنستقي منه معلوماتنا، كيف نقيم الدراسات العلميه اللي تتم هذه، وهل هي محايده وغير محايده، وكيف تتم الجهات المرجعيه العلميه، كيف كيف الجهات المعتمده هذه كيف اجراءاتها اصلا عشان تطرح الدراسه او التوصيه او الادله الموجوده. فمساله انه بيلقى شيء ينشره، بيلقى اشياء كثيره. ومع التقنيه الحين واجتزاء الحديث اقدر من لقائي معك الحين واحد يقصقص كلامي ويطلع لك اني انا ضد اللقاحات. طيب أبجيك الآن دكتور أحمد على الجهات الصحية المعتبرة، بحكم أنه خلينا نقول اليوم صار في قلة ثقة بين هذه الجهات وبين عامة المجتمع. لما اليوم يكون الكمام ما له داعي، لكن بكرة يصير الكمام فرض وإلزام على الجميع. لما اليوم الحامل قد يكون اللقاح فيه له ضرر عليها، لكن بكرة لا، اللقاح ممتاز ومفيد وآمن للحامل. طيب الأقوال قاعد تختلف مع الوقت. كذلك أنه ممكن تكون في جهات ممولة ولها مصالح في أنها تقول أنه هذا اللقاح آمن، زي لما يطلع مثلا عالم من جامعة أكسفورد يقول لقاح أكسفورد آمن. فهذا الشيء الطبيعي المتوقع أنه هو راح يقوله. أول شيء الشخص غير المتخصص مو متوقع منه أنه يعرف يقيم الجهات المرجعية الصحية. يعني مو مطلوب منك أنت أنك تقول لا ترى هذا غير مرجع، هذا مرجع غير مناسب، هذا مرجع مناسب. مو مطلوب منك تقيم. وبعض الناس ممكن يزعلون من كلامي، يقولك أنتم، وصار يطلق علينا الحين أنكم أنتم آمن وفعال، آمن وفعال، آمن وفعال، بس هذا تبغون نعرفه. طيب إحنا لنا حق أن نبحث ونعرف. هذا أوكي، لك حق البحث والمعرفة، بس من لما تكون مؤهل أنك تأخذ المرجع الصحيح وتقدر تقيمه. أول شيء لما نجي للجهات العلمية المحايدة هي لا تمول. الجهات العلمية المرجعية هي ما تمول من جهات ربحية أو من شركات أدوية أو من غيرها، هذا كلام غير صحيح. الجهات المرجعية المحايدة نتكلم مثلا عن مركز الوقاية الأمريكي، مقايمة الأمراض ومكافحتها، نتكلم عن منظمة أو هيئة الغذاء والدواء الأمريكية، أو منظمة الصحة العالمية، أو حتى الجهات الصحية الرسمية في دولنا.
هذه الجهات لا تمول من اي جهه ربحيه او دوائيه، او وبالعكس في وضوح تام في عدم تمويلهم من هذا، يعني من جهات دوائيه وغيرها. لما نجي الجزئيه تضارب الاراء من هذه الجهات المرجعيه، طبعا لازم نعرف شيء، احنا الفيروس مر بتنقلات مختلفه كثيره جدا. يعني مثلا اول ما بدا الفيروس كان يقول لا تلبس كمام وانت طالع، اول ما بدينا كانت الحالات عندنا مثلا، خلينا ناخذ مثال بالسعوديه، حالات السعوديه في ذاك الوقت النشطه كلها ما تجي ولا 10,000 حاله، فيقول لا تلبس كمام وانت رايح الشارع، لانه صح لا تلبس كمام وانت رايح الشارع، عندك 10,000 حاله بس، فاحتماليه انك تخالط شخص مصاب نادره جدا. لبس الكمام ما كان له داعي في ذاك الوقت، لكن وصلنا لمرحله صار لا، في انتشار كبير للحالات، صار اي شخص تقابله ممكن يكون مصاب او مصاب باعراض او بدون اعراض، فبالتالي دخلنا دائره لا البس كمام، لان الان في مرحله مختلفه من مراحل المرض. هنا يجي الراي المختلف. لما جينا مثلا للقاح المراه الحامل، كان اول يقول لك اللقاح امن للبالغ لان درسناه على فئه كبيره، سوينا تجارب عليها، مر في كل هذه المراحل، ثم طلع انه امن، لكن احنا ما درسناه على الحوامل، فاصبروا لين ندرسه على الحوامل. لكن وش اللي قاعد يصير؟ اللي قاعد يصير انه الناس ما ياخذون نص الكلام اللي طلع انه لم يدرس، لا هو ياخذ انه يقول قلتوا لنا غير امن والحين قلتوا امن، لا مو بصحيح، احنا ما قلنا غير امن، احنا قلنا لم يدرس. فلما الان درس على المراه الحامل وثبت انه امن على الحامل في اي مرحله من مراحل الحمل وفعال في الوقايه لها، طلعت التوصيه انه ترى امن ويلا المراه الحامل تقدر تاخذه. نفس الشيء الاطفال، كان لم يدرس على الفئه هذه، بعدين درس على الفئه من 12 الى 16 سنه، بعدين ثبت انه امن عليهم، فقال ترى اللقاح متاح. طيب ليش نعطي لقاح الطفل وهو اقل تضرر؟ هذا كلام صحيح بس مو بالحين. اول الفيروس اول كان تاثيره على الطفل ضعيف جدا، لا يكاد يذكر، ما يظهر اعراض او اعراض بسيطه جدا تلقاها ايجابي التحليل. لكن الان التحورات اللي صارت، التحور اللي صار بريطاني والتحور الهندي اللي صار، هذه ادت الى انه خصائص الفيروس تغيرت من ناحيه قدرته على التاثير على الطفل، تغيرت من ناحيه حتى بعض الاعراض اللي يظهرها، فبالتالي صار لا ترى تاثيره على الطفل الان هذه السلالات اكثر، فبالتالي احنا بحاجه ان دام عندنا خيار الوقايه الطفل خلينا نعطي الطفل هذه الوقايه، ودام التحور شديد الان على الاطفال خلونا ندرس اللقاح على الفئه العمريه من 6 اشهر ل 12 سنه، وهذا اللي قاعد يصير الان. فالان قاعد يدرس اللقاح من 6 اشهر ل 12 سنه، ان شاء الله يا رب يكون امن عليهم، ثم نقدر نعطيهم حقهم من الوقايه من خلال تقديم اللقاح لهم. فاختلاف التوصيات باختلاف الاوضاع المفترض انه يخليك تثق بهذه الجهات اكثر، انها جهات فعلا قاعد تتعامل مع الازمه بوضوح. ابجيك ابو دانا على اكثر الاسئله تكرار عن موضوع اللقاحات، اولها واهمها انه ليش اخذ لقاح هو لا زال تحت التجربه؟ طبعا في شيء لازم نفهم، شيء في شيء اسمه تجارب، في شيء اسمه ترخيص طارئ، في شيء اسمه ترخيص كامل. مرحله التجارب هي مرحله تمر تجارب داخل المختبر على الحيوان ثم على الانسان ب3 مراحل تجارب سريريه، هذه انتهت. احنا مرحله ترخيص الطارئ. طيب كيف اللقاحات هذه اخذت ترخيص الطارئ؟ عشان تحصل على ترخيص الطارئ تحتاج اجراءات طويله جدا جدا جدا، تاخذ وقت طويل، تاخذ سنوات، لكن بسبب ظروف الجائحه صار فيه تسريع بالاجراءات. تسريع بالاجراءات لا يعني تجاوز خطوات، لا، وانما تسريع اجراءات. فمثلا بدل ما اقول انتظروا عقد اللجنه الخاصه بترخيص الطارئ اللي تعقد الربع الجاي، لا صارت تعقد بكره، لان انا عندي شيء طارئ بينقذ حياه البشريه، عندي ملايين قاعدين يموتون، فانا لازم اسرع الاجراءات. اغلب الاشياء اللي اخذت ترخيص طارئ كان اجراء، خلينا نقول اجراء مرحلي لحين الحصول على الترخيص الكامل، وحاليا ترى فيه لقاحين رافع طلب الحصول على ترخيص كامل، ومتوقع ان تاخذ ترخيص كامل. كان يقال انه اللقاح ما له اي اعراض جانبيه، بعدين بدات تظهر اعراض جانبيه، فايش الشيء اللي يخليني اضمن انه ما راح تصير في اضرار جانبيه بعيده المدى لسه ما تم اكتشافها؟ طبعا شوف، اول شيء بالنسبه للاضرار الجانبيه، الاضرار الجانبيه للقاح هي اللي كانت اعلنت من اول، اللي هو الم مكان اخذ اللقاح، تحسس بسيط، انتفاخات، حراره بسيطه، خمول بالجسم وغيره. النظام الترصد الان لازم نعرف شيء، احنا في مع تطور العلم صار في ترصد في الدول، ترصد بالجهات المرجعيه، ترصد في هيئات الغذاء والدواء الموجوده عالميا لاي دواء او منتج طبي يتم اعتماده. الترصد هذا شديد جدا، خصوصا مع لقاحات كورونا، لان التركيز عليها كبير جدا مع الوضع الحالي، فصار الترصد عليها عالي جدا. اي ضرر جانبي غير متوقع من الاشياء اللي قلتها قبل شوي يسجل مباشره ويرفع. مجرد ما تسجل عده حالات يتم البحث فيها والتاكد، ويعني خلينا نقول بعد ما يوجد حالات سجلت برقم ملحوظ على طول تعقد اللجان وتبحث ويتم تقييمها والتاكد هل هي مربوطه باللقاح او غير مربوطه باللقاح. بسبب نظامات انظمه الترصد العاليه جدا الموجوده بدولنا او عالميا، صار في رصد لاي عرض جانبي يسجل. فمثلا كان في فتره من فترات لاحد اللقاحات رصد لموضوع التخثر، بعدين صار فيه خلينا نقول لجان عقدت بخصوص هذا اللقاح، وهل لها علاقه
في موضوع التخثر او لا. قارنوها، طبعا التخثر يحصل طبيعي مو طبيعي، خلينا نقول بنسب طبيعيه مقبوله في كل دوله. فهل النسب هذه صارت بسبب اللقاح او لا؟ شلون نحكم عليها؟ نحكم عليها ان ندرسها، فنشوف عينه اللي اخذوا اللقاح وعينه اللي ما اخذوا اللقاح عشان نعادل الفرص، ثم نعرف هل كان السبب باللقاح زادت الحالات هنا او لا. الموجود انه مثلا موضوع التخثر كانت بنسب نادره حالات تخثر. هل نقدر نجزم انها بسبب اللقاح؟ لا نستطيع الجزم، لكن قد يكون هو المسبب. لا نستطيع الجزم في انه هو المسبب، حتى اللجان المحايده اللي عقدت لا تستطيع الجزم، لكن تقول لك انه قد يكون. فبالتالي التحذير اللي وضعوه مثلا الحين بعض الناس يقول انتم حطيتوا التحذير، هيئه الدواء حطت التحذير، التحذير ترى مكتوب انه قد يكون يزيد احتمال، قد يزيد احتماليه حدوث مثلا تخثرات بنسبه نادره جدا جدا جدا. لما يجي واحد مضاد للقاح شو يقول لك؟ يقول لك شوف هيئه غذاء الدواء اللي انت تقول لي عنها قاعد تقول قد يكون، ما يقول قد يكون، يقول هيئه غذاء الدواء اللي قاعد تقول عنها تقول لك انه بيسبب جلطات. طيب هم قالوا قد يكون وبنسب نادره جدا جدا، ما جزموا فيها وما قالوا انه شائع. طيب الهيئه ذي اللي انت تشهد فيها الحين عشان تقول لي وش قاعد تقول؟ بنهايه كلامها تقول لك انه لا تزال هذه المعلومه او نسبه التخثر النادره جدا ليست مانع او عائق من اخذ اللقاح، ونوصي باخذ اللقاح لانه فائدته تغلب اضراره الجانبيه بكثير جدا. لا تجتزئ الكلام وتاخذ لي جزء. بعدين من اللي علمك انت عن الاضرار الجانبيه هذه الموجوده؟ هو هذه الجهات الصحيه المرجعيه. ليش؟ لانه قاعد ترصد، لانه مهتمه جدا بصحه الناس، مهتمه ان اللقاح يكون فعال وامن، واي شيء يصير على طول يجيك تصريح وتنبيه حتى لو هو مو مربوط. يعني مثلا اللقاح اللي له علاقه بالتخثر ترى لا يجزم فيه، ليس لا نستطيع الجزم انه هو مسبب، لكنه حتى وهو لا يجزم فيه طلع لك يقول قد يكون مسبب بنسب نادره جدا جدا. ليش؟ لانه هم في مصداقيه عاليه جدا من الجهات المرجعيه وحريصين ان كل شخص يكون عارف الموجود. لما تروح العياده، هل انت مثلا انت مع ابوك هل بتخلي انت بتقيم حاله ابوك وتعالجه؟ لو ابوك في مشكله، لما تدخل غرفه العمليات ابوك او طفلك، هل انت تروح تعالجه بناء على خبر صحفي قريته او تثق بالطبيب اللي هو عنده القدره على تقييم؟ خيارات العلاجيه دائما عندنا ترى كثيره جدا، بس من هو الشخص اللي يقدر يعالج؟ حتى مرض السكري اللي سجلنا فيه بدايه اللي منتشر وكل بيت لا يكاد يخلو من مصاب بالسكري، هل تقدر انت تعالج ابوك بسبب انك قريت صحيفه او خبر او شخص متخصص تابعته لعلاج مرض محدد بتكون انت قادر على انك تتخذ قرار العلاج الصحيح؟ وش هو الخط الاول للعلاج، وش الخط الثاني، كيف تتابعها؟ لازم احنا ما نفقد ثقتنا بالجهات الصحيه المرجعيه، بوزارات الصحه، بالاطباء اللي احنا طول عمرنا وحنا واثقين فيهم يعالجون بناء على اخبار او اشياء سمعناها ومعها شويه كلام عاطفي نبدا نبي نقيم حنا الحالات وحنا بنقول لا انا ماني معطي. كلنا نفهم لما يكون والله شخص غير مختص او من خارج المجال وهو معارض للقاح قد لا يكون فعلا مستند على امور علميه ومعارض لاجل انه معارض وخلاص. لكن لما يكون في طبيب ويحارب هذا اللقاح، او مثل الفيديو المنتشر اللي يطلع ويقول وطبيب يقول انه والله انا ما راح اعطي بنتي هذا اللقاح، كيف؟ في البدايه لازم نعرف انه ممكن شخص يدعي انه طبيب هو بالواقع طبيب. يعني الفيديو اللي ذكرته قبل شوي صارت لي قصه طريفه معه، وصلني كثير من الناس يسالون عنه وشلون طبيب مو مطعم ولده مدري بنته، فبعدين قلت احتاج اوضح. فبشوف الفيديو كامل، بحثت عن الشخص، اكتشفت انه مو طبيب، هو يدعي انه طبيب وهو مو طبيب. للاسف انه يتابعونه عشرات ومئات الالاف من الناس. هو يدعي، شفت الفئه اللي قلناها الثانيه انه طبيعه وما طبيعه، هو يدعي انه ماشي على الطبيعه ويسوق المنتجات مركبات كلها واشياء تنباع بيع مركبات يبيعها على الناس. من الاحتيال اللي يسويه مثلا برضه هو ينطبق عليه الفئه الثالثه اللي هو لاهداف ماديه. يعني يقول لك بنص ساعه اسوي معك زوم ميتينج واغير جيناتك 3700 ريال سعودي. يعني اشياء كثيره تستغرب شلون شخص زي كذا قاعد يوصل وصول كثير. ليش يوصل وصول كثير؟ لانه يستخدم كلام عاطفي. فهو مثلا لما كلمته انا قال للاسف ان طبيب زميل يقول لي هذا الكلام، هو مو طبيب اساسا بس يبي يكسب تعاطف الناس. بعدين يعطيني رابط مزور، يناقشني برابط مزور من جمعيه محترمه يوروبيان ميديسن ايجنسي ان في 1500 وفاه من كورونا، والجمعيه ما قالت ابدا طاري عن 1500 وفاه، ويستشهد برابط مزور. وللاسف ان في ناس لا زالوا يمشون على هذا التوجه انه ويصدقون، مع انه استغلال مادي، احتيال وتزوير بيانات طبيه وقدام الناس. يعني تستغرب شلون انه مثلا مو بشيء صعب، رابط مزور تروح الموقع ما تحصله، لا زال في ناس يقتنعون ويصدقون. هو نفسه او بنته لو تعبت بيروح الطوارئ. بالنسبه للاطباء اللي قد يكونوا متخصصين،
اقول اطباء مرخصين، يعني هذه فئه فعلا نادره جدا جدا لكنها موجوده. انا شخصيا ما احب ادخل نقاشات مع اشخاص زي كذا، لكن الطبيب يعرف المراجع العلميه، وانا اتحدى اذا في طبيب معارض للقاحات يجيب مراجع علميه معتبره. كلنا احنا درسنا منهج طبي واحد، وكل الاطباء يعرفون الكلام العلمي من وين يؤخذ، لكنهم اللي معارض ما يرجع لي بالمراجع العلميه اللي احنا نعرفها واللي هو درسها وانا درستها. هو يجيك يستشهد باخبار من تلغراف، من BBC، راي واحد اشقر بروفيسور اجتماع ما له دخل علم اجتماع، وهو يعرف وين المرجع الحقيقي، لكن يستغل ان في فئه كثيره من الناس ما درسوا طب، ما يعرفون وش مراجع علميه معتبره، فهو ياخذ الاشياء اللي يحقق اهدافه، بينما خله يطرح لي مراجع علميه بصوره كامله. انا ما عندي اي مشكله، انا شايف انه والله اللقاح شيء ممتاز وممتاز وكلامكم سليم وخذوا لقاحاتكم، بس انا لا تجبروني، لا تحرموني من حقي في الحياه اليوميه، ولا تمنعوني من دخول اماكن معينه، ولا تمنعوني من السفر لمجرد انه انا لازم غصبا عني ادخل هذه الماده في جسمي. ليش يجبروني عليها؟ طيب بالنسبه للموضوع اجبار، انا بقول كلام يمكن ما قلته قبل. قرارات الصحه العامه وسياسات الصحه العامه يفرضها صانع السياسه حسب الحاجه. هم بعض الناس قاسوها على قرارات علاج المريض في العياده، قرار صحه عامه. قرارات الصحه العامه يفرضها صانع السياسه حسب، يعني مثلا بدايه الازمه لما اوقفت المدارس حضوريا، ترى ما كان في ولا حاله سجلت بالسعوديه، ولا حاله بمدارس، ولا تفشي صار بمدارس، مع ذلك صدر قرار ايقاف الدراسه حضوريا. هل كان مثلا صانع السياسه المفروض يقول لا اختياري، اللي يبغى يجيب عياله يجيبهم، واللي ما يبغى يجيبهم لا يجيبهم، كل واحد له حريه قرار؟ لو صار هذا القرار وش بيصير كارثه. بيجون الناس يصابون اطفال، تفشيات داخل المدارس بين المعلمين، يرجعون لبيوتهم ينقلون لاهلهم، واهلهم ينقلون لشيبانهم، ويصابون كبار السن ويطيحون، وتكثر عندك الوفيات والمشاكل. ليش حنا في دولنا من اقل دول العالم وفيات؟ ليش حنا من اقل منحنياتنا؟ دول الخليج ترى على فكره اقل منحنيات بالعالم، وفياتنا حنا النسب الاقل، حنا مع دول ذات النسب الاقل، لان الصحه عندنا اول، والسياسات الصحيه تفرض اول باول فيما يحفظ صحه الناس. فاحنا الان لما كملنا فتره من الجائحه لازم نعرف حنا قراراتنا كلها كانت صحه اول شيء. فانا عندي خيارين ما في ثالث لهم، يا اني استمر في فرض القيود لان انا عندي صحه اول شيء، فانا مستمر، انا ابغى احفظ حياه الناس، استمر في فرض القيود واقول الين اوصل مناعه مجتمعيه انا عندي قيود كامله ما فيه لا تعليم لا طلعه لا تجاره لا غيرها. او اني انا اقول خلاص انا برجع الحياه بس بنفس الوقت بحفظ حياه الناس، في اني اقول رجع للمحصنين. ليش؟ لان المحصنين اقل فرص انهم يصابون، اقل فرص تضرر لو اصيبوا، اقل احتماليه نقل عدوى. فبالتالي انا ابغى ارجع الحياه للناس واحرك التعليم واحرك عجله التنميه الموجوده عندي، بنفس الوقت انا عندي هاجس حفظ حياه الناس. لا تقارن تقول لي شوف الدول المتقدمه، الدول المتقدمه منحنياتها اعلى منا، وفياتها اعلى منا، اصاباتها اعلى منا. تتوقع انت عبد الله هل هم ما يعرفون شلون يمنعون الوفيات؟ هم يعرفون، لكن انك تضع الصحه اول شيء وتقفل كل الدنيا وتقفل التجاره وتضحي في مصالح سياسيه واقتصاديه وتنمويه في سبيل حفظ صحه البشر، هذا شيء صعب جدا، وهذا اللي اتخذ عندنا. أنا ودي دكتور أحمد الآن توجه رسالة ختامية لكل شخص يتابع هذا الفيديو حتى هذه اللحظة. إيش الرسالة اللي ممكن توجهها لعامة المجتمع ولكل شخص يعيش بيننا اليوم؟ طبعا بالنسبة للرسالة الختامية صراحة أنا أوجهها للمجتمع. أنا عندي ما أقول هو عتب، وإنما أنا أطلب من الأشخاص الباحثين على الحقيقة أنهم يعيدون النظر. يعني خليني أنظر الكاميرا. أنا أطلب من الأشخاص الباحثين على الحقيقة أنهم يعيدون النظر في موضوع استقاء المعلومات من وين. أول شيء الإجماع اللي قاعد يصير من الممارسين الصحيين الأطباء اللي كنا طول عمرنا نثق فيهم ونسمع كلامهم، مستحيل يكون عدم معرفة. يعني مستحيل أن الأطباء الموجودين هنا فاتهم معلومات لقاها شخص خبر صحفي ولا لقاها هناك. الأطباء أفنوا حياتهم في التعلم والبحث عن المعلومة والبحث عن الحقيقة، قادرين أنهم يعرفون المعلومة الصحيحة. وحنا ما عندنا مصلحة بالنهاية، حنا مصلحتنا الوحيدة أن نحفظ حياة الناس. هذا اللي تدفعنا أن نوجه الناس إلى اللي نشوفه أصح واللي حنا نسويه لنا ونعطيه أهلنا وعيالنا، اللي هو أخذ الطريق الصحيح وحقنا من الوقاية. الجزء الثاني الثقة بالجهات الصحية، بوزارات الصحة. وزارات الصحة اللي ساهمت في أن منحنيات المرض بفضل الله سبحانه وتعالى عندنا الأفضل، اللي كنا كلنا نتغنى فيها ونشيد فيها 2020 وبداية 2021، هي نفسها اللي عندها اللجان العلمية المرجعية اللي فيها الأفضل في كل بلد. ترى بلدك أفضل المتخصصين موجودين في هذه اللجان العلمية اللي يقيمون بكل نزاهة وبكل خلينا نقول مصداقية عالية جدا
وخبراتهم السنوات الماضيه في افنوها في انهم يتخذون القرار. الحقيقة واحدة وطريقها واضح. أكثر شيء يحزننا والله إنه يكون في شخص مو بس يحرم نفسه، بل يحرم أولاده ويأثر على والده أو والدته والناس اللي حوله بنشر الإشاعات أو حتى بالرفض المباشر إنهم ما يأخذون حقهم من الوقاية باللقاح. هذا حق لك ولهم، أنت وهم جزء من مجتمعنا، تأثركم تأثرنا. أتمنى فعلا إن الحقيقة أصبحت واضحة لك الآن. احنا اليوم ما نخاطب الشخص اللي يبحث عن هواه، اللي يبحث عن هواه وحاط بباله تصور معين يبغى يوصل له، بيلقى 70 طريقة يوصل فيها للي يوافق هواه. لكن اللي يبحث عن حقيقة، فطريق الحقيقة واحد.